بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أبنائي بناتي طلاب الأعزاء، مرحبا بكم. نستكمل اليوم كورس تعلم اللغة الإنجليزية، واليوم هنشرح singular and plural، الجمع والمفرد. singular and plural، المفرد والجمع. يأتي الجمع بإضافة إس للمفرد كحالة عامة. الكلمة المفرد أضيف لها إس تصبح جمع. شوف مثال: بوك، أبوك، أبوك. الأي ديت في مسافة هي بينها وبين الكلمة تدل على إنها ليست من أصل الكلمة، يبقى الأي دي أي المفرد معناها وان، وان بوك، أبوك يعني كتاب واحد. طب جمعها كتب، بوكس. إيه اللي حصل هنا؟ حصل حاجتين: حذفنا الأي بتاعة المفرد وضفنا إس للجمع. بوك، أبوك، جمعها بوكس. تري، a tree. شوفها كده، a tree. الـ a ملاحظين في مسافة اهي، يبقى الـ a ديت بتاعة المفرد تدل على أن الكلمة مفرد. a tree جمعها trees. trees ايه اللي حصل هنا بقى؟ حذفنا الـ a بتاعة المفرد وضفنا s الجمع، trees. a pen، a pen جمعها very good excellent pens، pens. A dog، a dog جمعها dogs. A book، books. A tree، trees. A pen، pens. Dog، dogs. يأتي الجمع بإضافة اس المفرد كحالة عامة. شوف الكلمات، تستكمل الكلمات بقى: a lion، a lion، lions. عرفنا بقى حذفنا الـ بتاعت المفرد ضفنا اس الجمع، lions. A monkey، a monkey، monkeys، monkeys. خلي بالنا دي اخرها واي وضفنا اس لان الحرف اللي قبل الواي حرف متحرك. a ball جمعها balls، حذفنا الاي وضعنا اس الجمع. a bed، beds. a bag، bags. Let's read again. A lion، lions. A monkey، monkeys. A ball، balls. A bed، beds. A bag، bags. Let's turn. A boy، boys. A girl، girls. A pencil، pencils. A door، doors. Train، trains. Let's read again. A boy، boys. A girl، girls. A pencil، pencils. A door، doors. A train، trains. حفظنا كلنا الـ A ما هيش من أصل الكلمة. الـ A بتدل على المفرد، على إنها حاجة واحدة بس. فعند الجمع بحذفها ونضع S الجمع. Let's turn. الحالة الثانية: نضيف اس للمفرد زي انتهت الكلمة بحق بي اس، اس اس، اس اتش، سي اتش، او اكس زد. اذا انتهت المفرد بحالة من الحالات ديت نضيف اس للجمع. نشوف كده المفرد والجمع: اباص، الاي طبعا دي بتاعت المفرد، باص اتوبيس واحد، جمعها باصز. ايه اللي حصل هنا؟ الكلمة اخرها اس، ضفت لها اس في الجمع، bus، buses. a dress، dresses. اخرها اس اس، ضفت لها اس في الجمع. a dish، اخرها اس اتش، dishes، اطباق. a watch، ساعه يد، watches. a tomato، اخرها او، tomatoes، ضفت لها اس. fox، foxes. a quiz، مسابقه، quizzes. طبعا احنا دبلنا الحرف الزد خلينا مرتين يعني. let's read again. a bus، buses. a dress، dresses. A dish، dishes. A watch، watches. A tomato، tomatoes. A fox، foxes. A quiz، quizzes. Let's turn. نضيف I، ES للمفرد زي انتهت الكلمة بحرف Y يسبقه حرف ساكن. طبعا حروف متحركة خمسة: A، E، I، O، U. غير كده حروف ساكنة كلها. نشوف مثال:
السيتي مدينة، سيتي آخرها واي قبلها حرف تي ساكن، يبقى عندي الجمع نحذف الاي بتاعة المفرد ونضع سيتيز. أبيبي آخرها واي وقبلها حرف بي ساكن، بيبيز حذفنا الواي ووضعنا اي اي اس. استوري قصة، ستوريز زي ما شايفين. ابارتي حفلة، بارتيز. اكونتري، كونتريز. فاكتوري، فاكتوريز. ليتس ريد اجين. اسيتي، سيتيز. ابيبي، بيبيز. استوري، ستوريز. بارتي، بارتيز. اكونتري، كونتريز. افاكتوري، فاكتوريز. ليتس تشير. نيجي لاخر حاله في بقى في الجمع، نضيف في اس المنفرد اذا انتهت الكلمه بحرف اف او اف اي. اي كلمه اخرها اف او اف اي بضيف لها في اي اس في الجمع. طبعا في كلمات شاذه هناخد واحده منهم دلوقتي. A wolf، the wolves. اللي حصل هنا حذفنا الاي بتاعه المفرد والاف اخر كلمه اخرها اف وضعنا في اي اس. A leaf، ورقه شجر. leaves. A loaf، رغيف. loaves اخرها اف في الجمع في اي اس. الايف اخرها اف اي حياه، جمع لايفز حيوات. النايف سكينه، جمع اخرها اف اي بنايفز سكاكين. اوايف زوجه، وايفز زوجات. اروف كلمه روف كلمه شاذه بنضع اس فقط. في كلمات شاذه ملهاش قواعد. ليتس ريد اجين. اولف وولفز. اليف ليفز. الوف لوفز. الايف لايفز. النايف نايفز. اوايف وايفز. أروف روفز. Let's turn. هناك بعض الكلمات الشاذة في الجمع لا تتبع القواعد السابقة. A man جمعها من. A woman جمعها women. Women. A foot قدم واحدة جمعها feet. A tooth teeth. A child children. A mouse mice. An ox. الان دي برضو بتاعت المفرد لان بتبدا بحرف متحرك زي الايه بالظبط، حاجه بتاعت المفرد. ان اوكس يعني ثور واحد بس. اوكسن ثيران. ادير غزال ما بتتغيرش دير. اشيب خروف واحد. شيب خرفان. طبعا في كلمات كثيره غيرها. ليتس ريد اجين. امان من. اومن ومن. افوت فيت. اتوث تيث. تشايلد تشيلدرن. ماوس مايس. ان اوكس أوكسن. أدير دير. أشيب شيب. Let's turn. جمعت لكم بقى قواعد جمع كلها بصورة واحدة. Plural nouns الكلمات أو الأسماء الجامعة. أول حاجة regular nouns الأسماء المنتظمة. Add S هنضيف S. Car cars. Two cars مثلا. Dog two dogs. One dog two dogs. One book two books. One house, two houses. طبعا هنا اخرها اس، اخرها ايه فضفنا اس بس. Or an apple, two apples. Add es، فضيف اس امتى؟ اذا كلمة اخرها اس، ch, sh, x, or z. A bus, buses. One match, two matches. One dish, two dishes. One box, two boxes. One quiz, two quizzes. مسابقتين. End of F or FE نهايتها F أو FE زي ما خدنا. Remove احذف F FE و add VES. A leaf one leaf two leaves. One wolf two wolves. One life two lives. One knife two knives. Expedition استثناء. Roof جمعها roofs. Cliff جمعها cliffs. End with vowel plus Y الكلمة اللي آخرها حرف Y وقبلها حرف متحرك نضيف S بس. Day, one day, two days. One key, two keys. One boy, two boys. One guy, two guys. One donkey, two donkeys. In this, in vowel plus y. الأخيرها y قبلها vowel حرف متحرك. In this in consonant plus y. الأخيرها y وقبلها حرف ساكن. Remove y, add is. نحذف ال y ونضع is. One city, مدينة واحدة. Two cities. One baby, two babies. One story, two stories. One party, two parties. One country, two countries. Irregular nouns, كلمات الشاذة أو الأسماء الشاذة. One man, two men. One child, two children. One feet, two feet. One tooth, two teeth. One mouse, two mice. One person, two people.
طبعا بيرسون ملهاش جمع في لفظها لان اجمعها بكلمة people. End is in vowel plus O لتنتهي بحرف O وقبلها حرف vowel بنضيف S فقط. Add S. One zoo, two zoos. One radio, two radios. One stereo, two stereos. One video, two videos. One kangaroo, two kangaroos. اللي اخرها O وقبلها حرف متحرك نضيف S. لكن end is in consonant plus O اللي اخرها O وقبلها حرف ساكن. Add ES. One hero, بطل واحد, بطل. Two heroes, ضفنالها S. One echo, صدى الصوت. Two echoes. One tomato, two tomatoes. One potato, two potatoes. لكن في expedition استثناء. Piano, pianos. Photo, photos. أخيرها O وقبلها ساكن بس ضيف S فقط. لكل قاعدة شواز, وفي اللغة الإنجليزية مليانة شواز. خلاص حفظنا بقى وعرف همنا إن ال O قبلها ساكن بضيف ES. ال O قبلها متحرك. الكلمة الأخيرة O قبلها متحرك بضيف S. No change, في كلمات ما تتغيرش. Sheep, one sheep, two sheep. One deer, two deer. One fish, two fish. One series, two series. One spices, two spices. وكده خلصنا كل قواعد الجمع. See you again and goodbye. Goodbye my guys.